السلام عليكم البنات، صافا بخير؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم فيديو انا كيعجبني بزاف. غادي نبارطاجي معكم مشتريات ديالي من موقع شي ان. مشتريات جديده وكثيره تبارك الله، غنبارطاجيها معكم كامله. كنتمنى يقدني لا فيديو، دونك قدني راه هو هذاك، ما قدنيش غندير لكم بارتو. دونك ما نطولش عليكم ونبداو على بركه الله. ما عرفتش واش غنبدا بالصبابط ولا لي صوندال اللي خديت. دونك اول وحده خديتها وكانت عجباني، دونك هي هذه. دونك كتجي على هذا الشكل هذا. جاتني شويه في لاطاي، ما عرفتش كيفاش تاخديت لاطاي شويه كبيره، تقريبا بشي 2 نوامر. دونك هذه غادي نعطيها لاختي، بصح سكرتي. هاد الصنداله بصراحه زوينه بزاف وكلاس بزاف، كتجي خطيره في الرجل. دونك اللون ديالها الفوقاني جاي صومو، وكيف كتشوفوا الديتاي ديالها هو هذا، كتجي بحال هكا. دونك كانت هي هذه. بالنسبه للصوندال الثاني هذا جا قدي، دونك الحمد لله جا قدي، اللي هو هذا. حتى هو نفس لي ديتاي اللي تيكونوا هنايا وهنا، كتجي بحال هكذا في الرجل. دونك كتجي هكا، كيف شفتوا زوينه بزاف، كونفورطابل، وتا هي كتجي زوينه في الرجل. ساره انا حتى كنت نجمع فيا نجمع هادشي كامل في الاخر صافي. دونك كانت هذه الصنداله الثانيه. دونك جات في هذه البواطه بحال هكا، والسلعه كتوصل زعما يعني نقيه زعما مقادين داكشي مزيان فريمون تبارك الله عليهم. بالنسبه للصنداله وقيله الثالثه هي هذه. دونك هذه واحد الصنداله اللي خفيفه بزاف، يعني بحال ما لبست حتى شي حاجه. الخدمه ديالها زوينه، كتجي على هذا الشكل كيف كتشوفوا، زوينه بزاف صراحه. هاد الكوليه كانت خاصها تجيني داك، يعني دابا تقريبا شي 20 جوغ تاع الطلاف. كنت هادشي غنلبسو في شهر 8، ولكن يلا وصلت نلبسو هادشي اللي باقي سخون، وداكشي اللي ما لحقناش حتى العام الجاي الى ان شاء الله بقينا في الحياه. دونك هذه الوغ عندي الرابعه. ياك الرابعه. دونك جات بحال هكا، يعني حتى هي اونباليه مزيان وداكشي. هذه البنات حمقاتني، كتجي خطيره في الرجل. شوفوا كيفاش دايره، زوينه بزاف. دونك كتجي على هذا الشكل هذا، فيها هنايا دوغي، وهنا بحال تقولوا يعني حرش، ماشي نفس الثوب، كتجي بحال هكذا. دونك هي هذه. بالنسبه لاشنو بقاو عندي لي سبادغي. دونك خديت هذه، نقول لكم البنات واعره، يعني كلمه واعره قليله في حقها الصراحه. شوفوا كيفاش دايره، واللوان اللي فيها كيحمقوا، انا بعدا سطاتني. شوفوا كيفاش مخدومه الصراحه. يعني كاين هاد لي موديل بزاف كيتباعوا عندنا، ولكن ما تلقايش تقريبا اللوينات ولا طريقه الخدمه ومن هاد الجهه مجموعه، ماشي دوك اللي تيكونوا من اللور مفتحين، فهمتوا كيفاش. دونك بحال هكذا كتجي. شنو قلتي له؟ هاك ماما اختي كيجمعوا مرايا الروين. دونك قلنا السبرديده الثانيه اللي خديت هي هذه، حتى في البيض. مع دابا جايه الشتا وجاي الغيسيك ماما
هذه كتولي. المهم دابا غنلبسها تقريبا غير هاد الايامات اللي بقاو ان شاء الله وصافي. دونك هي كتجي بحال هاد الشكل، زوينه بزاف وانيقه في الرجل وخفيفه رطبه بزاف. انا بعدا حمقاتني والله، كود كور هادي. دونك حتى هي كتجي امبالاج بحال هكذا. شنو اخر؟ دونك يمكن بالنسبه لداكشي ديال الرجلين بقاو غير هادو واقيلا ياك صافي ياك. دونك بقاو هادو، هادي بانطوفا ديال بانطوفا خديتها هكا في الكري، عجبتني كيف كتشوفوا. كتجي في الرجل زوينه وخفيفه ورطبه بحالشي طبيبها شي واحد ماما ديال العصا. هاد البالطو اجو زوينه وخفيفه. والثانيه ديال اختي الصغيره دونك خديت لها هادي كتشوفوا جايه بحال هاد الشكل العكز فيها من جبدها. هاي دونك كتجي بحال هكذا فيها ودينات وفيها هاد اللعيبه كتجي في اللور. شوف هاي صراحه. دونك دابا ندوزو للحوايج. بالنسبه للحوايج هنا عندي بحال ديما خديت ملابس داخليه. ملابس داخليه دابا وريتكم ملابس داخليه اش من جهه. دونك هنا خديت ملابس داخليه ديال القطن، لا مارك ديالهم كيف ديما زوينه بزاف ومضوبلين. مهم شي حاجه واعره والله البنات. دونك هنا يمكن هاد والوليده الله يدير. دونك هنا عندي تقريبا شي 6 ديال اللوينات، يعني كاين لو نوار، كاين لو روز، لو موف كلير، لو موف مغلوق، الغوز، كاين البيج، كاين الفير. دونك كاين 6 ديال لي بياسات اللي كاينين في هذا سميتو هذا. بالنسبه للبيجامات عاوتاني البيجامات. دونك هادو البيجامات زوينين بزاف حمقوني، لا في الشكل لا في كيف شفتهم بصراحه، وكيف شفت الناس في الكومونتير كيهضروا عليهم. كيف دابا فاش حليتهم لقيتهم يعني الثوب بارد وزوين. شوفوا كيفاش هاد البيجامه كيفاش دايره بحال هكا، وبالسروال ديالها ماشي ها هو السروال ديالها حتى هو جاي بحال هكا. هكا ماما شكرا هذا واجب. الوغ البيجامه الثانيه، البيجامه الثانيه هي هذه ديال الحرير كيف كتشوفوا، حرير الدوده حرير الطوبه. دونك هذه ديال الحرير كيف كتشوفوا هي على هذا الشكل زوينه بزاف. اللون ديالها زوين بزاف كيف كتشوفوا، يديها قبوطين بحال هكا، وسروالها حتى هو يعني جاي بحال هذا الشكل. شوفوها دونك بالنسبه للبيجامه الرابعه هي هذا البنات الاناقه ديال البيجامات حمقاتني انا بعدا. الفوق ديالها بينوار كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. الحزام ديالو بيان سور، وسروالها الثوب ديالها خيط بارده. الحزام ديالها كيجي على هذا الشكل بلوتو السروال وجايه بحال هكذا. يعني هذه خطيره حمقاتني انا بعدا. بالنسبه دونك قلنا هذه البيجامه الرابعه، البيجامه الخامسه ولا الرابعه البيجامه الرابعه حتى هي انيقه بواحد الشكل ما يمكنش تتخيلوه. كيف شفتها، كيف شفت الكومونتير الناس كيهضروا عليها، كيف لقيتها بصراحه زوينه بزاف عجبتني بزاف. وكل لون ديالها جاي بحال ما هكا، كتجي في اللبسه بحال هكا. وبيان سور السروال ديالها حتى هو جاي بهذا الشكل هذا من تحت، في هذا سانتور هذا في النوار،
والثوب ديالو بارد صراحه، عجبتني بزاف، عجبوني كاملين حدا كتمسكهم في الاخرى. الوغ شنو عندي اخر؟ بالنسبه للحويجات عندي واحد درت واحد الشوميز، شفت بزاف البنات خداوها وخديتها، صدقات زوينه. دونك جايه بحال هذا الشكل كتشوفوا، وفصالتها راه مفصله زوينه، كتجي حتى هنايا شويه كتجي لاصقه، كتهبط من تحت ايبازي، وفيها فيها الحزام ديالها، ما فين هو طاح في الارض، فيها الحزام ديالها. دونك كتجي على هذا الشكل هذا. فهنا يا البنات اخر حاجه بقات ليا في الحوايج وما التقاشر، صراحه شحال ما خديت تقاشر من شيئين، قشراتهم تعجبوني، تاخذوا هادو اللي هكا نص ما كامل، تاخذوا هادو اللي نص، تعجبوني بزاف صراحه، كيجيو زوينين في اللبسه، وحتى الكايتي ديالهم زوينه بزاف. دونك هادو هادشي كان هو اخر حاجه في الحوايج اللي خديت. دابا غادي ندوزو الحوايج ديال داكشي ديال التجميل وداكشي ديال التويشيات والتخربيقات ديال شيئين. اختي كتقول لي وانا دونك داكشي اللي كيبقى ديال